حلم بيتنا هيدا، حلم. يلا one day. اول شيء نحن عندنا 4 سنين فاتحين من 2018 اذا الله راد. نحن بنقدم نوعين من الاكل اللي هن فاست فود واكل عربي. اليوم رح ندوقيك بركي بندوقيك الاكل شوي البلدي اكثر، يعني شوي جبنه على لبنه على مشاوي، ونحن هون كله بالاخص كله من عنا، يعني ان كان الجبنه ان كان اللبنه اللحمه كله شغلنا نحن، حتى من الخضره كمان. ومثل ما عم تشوف عنا الموني نحن هون اللي هي نحن بنستعملها بايام الشتويه اكثر شيء، كأنك عم نرجعك شي 50 سنة لورا. معودين يشوفوك بس بالشتاء. قدام الكاميرا سكت. كلود حدا جب، كلود الفرن، كلود الشتوية، كلود الثلجات، كلود اول ما تسكر الطريق بيكون هو فاتح وناطرنا. انينا شغلتنا انه نجيب بكير على الساحه، هيدي اهم شيء، نفتح المحل والفرن نفتح بكير. بعدني بتذكر الضيعه القديمه، يعني انا قايد الدبه والبقره والعنزه نسرح فيهم نطلعهم على الجزيره، وكنت اتلاقى بكتير من الناس القديمين طالعين على الجرة، تكون انا اخر واحد طالع وراهم، هني يطلعوا من الساعه 4 4:30 5 6، ضيعه طالعه كلها على الجنينات، كلهم متكلين على الزراعه. هاي اسمها الساحه هون، من اول الضيعه من الساحه تتوصل للاخر كل باب بتشوفه مسكر هيدا كان دكان. كانت ضيعه مليانه حيويه، مليانه حياه بشكل منو طبيعي، لحد ما اول ما نص الحرب يعني بالثمانينات بلشت، بتعرف كان في جيش غريب هون وبلشت شوية طرقات صعبة. في محلات إلها 50 سنة و60 سنة، نحن قلنا تقريبا حوالي 30 سنة، بس في ناس كتير بلشوا من 7 سنين و8 سنين، وهلا من سنة فتحوا محلين 3. برافو عليهم، كتير عم بيعملوا نشاط بالضيعة وعم بيجيبوا اجر على الضيعة، يصير الواحد بينبسط بالطلعة لهون. صار وقت الجد، اللقمة بلدية. ومنبلش لبنة مع كبة، بيرفكت ميكس. كراميلايز مع قرش من برا، رائعة. هاي أول وقفة، يعني وقفة هي الكبة يلي ما بدق إلا السكين، تفتحوها بالإيد، الشحمة دايبة من جوا، and ready to go. Wow, very aromatic, very flavorful. مع لبنة بعد أطيب وأطيب. هذا الرجيم very right. ديوان الرومي، أكل بلدي، جبنة بلدية، لحمة بلدية، بطاطا مصوصة على الإيد، خيار غير شكل. كيسك دايمي، أهلا وسهلا فيكم. كل شي بلدي من الضيعة عقصوله. يلا غدا غدينا، وهي تفاحة على الطريق. العالم كلها معودة على الكيوسك الخشب انه هو ناولنا، نحن غيرنا السيستم وعملناه مثل ستيل سناك صغير. ضلينا ماشيين من اول سنة لهالسنة تدريجيا نعمل اشياء كتير رخيصة
كوضع، واغلبيه زبوناتي هن اهل الضيعه والمصطفين يلي هن اعمارهم يعني شباب وصبايا. تشل المحل هي كاسادية برجر، وبتاكل عندي الكراب يلي هي انا بعملها بعجينه غير عجينه الكراب. الشوكولا اللي بينحط بقلب الكراب والصوص الشوكولا اللي بقلب الكراب وعجينه الكراب ثلاثتهم بيجوا يلا من دول الكراب حلوين دسمين. من دول الكراب لكن تحلية على القد. فكرة كسادية لذيذة، ديسير خفيف نظيف وسريع، منه حلو كتير. نبشر نعمل جبنة عجبة المدام تتعملها. هلا بتسخنهم وبتحط لهم جبنة وبتصبر عليهم شي ساعة زمان، بيطلعوا بتكسرهم وبتصير تموسلهم، تشيل الماسل وحده والجبنة وحده. بيوصون عليهم نحن بخليني هنا على البيوت. رقم التليفون 71 174 من 109. نحن عنا حليب معزة، حليب المعزة بنحلبه طازة دغري وحلبنا الصبح حطيناه بالبراد. هلا بدي فتره مثل ما بفتر يعني مثل ما بيكون منبز العنزة نازل. وهلا بدوب له الجبنة. هي بتبقى قرص صغير مدور، هو مو جبنة. مثلا مثل هودي هو القرص بيبقى 4 شقفات مصلب، هو بدنا الربع. ما بغليه ابدا، لأن احنا هون عنا الطبيعة غير طبيعة كل المناطق. من عنا زارعينا لحنا امبارح ووشناها، سلقناها وفتيناها حبوب تنعمل مونتنا للشتوية. بنعبي المربين نصه مع ملعقة ملح وملعقة سكر وملعقة خل أبيض، ومنحط مي لا سخنة ولا مسقعة عادية، بنعبي علينا المي ومنسكرهم منيح ومنخدوا هيك ومنيمن على بوزن. تحذرت، هي شو؟ تفاحة مجوزة كيوي، تفاحة مجوزة شو ما بعرف، بس طلعت بالاخر نجاسة. شكلها مثل التفاحة بس طلعت نجاسة بشكل سبيسيال، نوعية ما بنعرفها بلبنان، مبرومة برم. طيب كتير زيت طعمة. كثير طيب. هو زعتروتي بنودي قرنوبين، الزعتروت والسماقات وكل شي. هاي طعمة المدرسة، طعمة الطفولة. حديتهم شو حلوة، مش معقول زنادة شو الاختراع. هلا بنكسرن هيك. الله، شفت كيف يصفي يطلع الجبن؟ شقف بقلبه حوالي شقف كله مفقش. هذا بقلبه تيرقد الجبن من تحت ويطلع المصل من فوق تنعمل قريشة. نرجع بنرقد وننزلها. هلا هي المصل اللي عم يطلع بنعمله قريشة له. بتحطهم بشي واسع. هي المصل طلع من الجبنة. هلا بحطه على الغاز وبس يسخن بكون شايلت له حليب، بدلق له حليب تيعمل قريشة. بدي الحركه تما يلزق بالكعب. بس يبلش يعمل هيك مثل قراص على الوجه، معناتها انه صورة القريشة تطلع. بنوس الغاز تحت منه وبحركه على الهدى القريشة تقب بطلوع تما تضل بالكعب.
بنشف المي منهم. حطينا المصلات على النار تبع اللي طلعوا من الجبن، تبلشوا ليك سخنوا عم تطلع اللهبة منهم، صار وجهن ابيض. قبل ما يبلش وجهن يبيض بنحط لهم تقريبا شي كيلو حليب تا يطلع القريشة. هلا بعد شوي ببلش يطلع القريشة لنبلش قرو وجهن يبيض. قبل ما يبيض الوجه، بعد ما يبيض وجه المصل حتى غير لونهم تا يطلع القريشات. يلا شي 10 دقايق وبتطلع القريشة. الجبنة اللي عملناها هلا من 10 دقايق خلصت، سقعت، كمشت، مهمة ومنا مالح وهيك. فوالا ميرسي. هذا الطريق. هو renovated مودرن جست هاوس او اوبرج كتير قديمة، كتير معروفة بالمنطقة. It's good. نحن السيستيز هون السيستي بار، انت بحدث الجبة. نحن صرنا شهر ونص فاتحين، مبسوطين بالناس كلها، كلهم عم بيحبونا الحمد لله. وهو باب مهضوم. عايشين ببيروت، عملنا هالكومباك لهون على الحداد كرمال نعمل جو لما نحب لبنان ونحب الضيعة. الصبح عنا بريكفاست، عنا كوفي، وبعد الظهر مشروب وعشاء. اهم شيء سانست. ركضنا لغينا كلم شريانا تنلحق السانست. يلا سانست وذ السيستيز. يلا. أنا أصريت أنا أكون بارتندر، تعلمت قبل بيومين ما نفتح هون. كرمال هنشوف شرب العالم شيء أنا بحبه. في ناس ما بيعرفوا حدث الجبة، ما بيعرفوا الشمال عن جد، وعم بيشوفونا وعم بيعرفوا فينا، ما بعرف كيف صراحة، وعم بيقولوا واصلين وما بيعرفوا المنطقة، وعم بيقعدوا ما إلهم قلب يفلوا. هاي الحقيقة يعني. نبلش ورا البار يعني. مثل ما بدك، بس أنت بتفوت. أنا ما تعلمت، أنت تعلمت. كنت مبيزل أنا لأنه هذا مشروبي المفضل. هذا أول درينك تعلمته. أول شيء أنت بدك تدق هيدا الشيء. تفضل. يلا دق خبي الثوم مثل الثوم بس بلا ثوم. ما عندك بندق. هلا عم نحط الثلج. Not bad for a 2 days bartender. Not bad at all. هذا من رام، فودكا، باينابل، ليمونيد، بعد في شيء وبلو كيوراساو. تشيرز. مين كان يتخيل انه شي نهار من الايام بحدث الجبه يكون فيه هيك اشياء؟ حبينا. درينكس، باب، اجواء مار مخيل ومونو وجميزه بحدث جبه. يس. انت طب الاكلات كيف؟ بدنا نشوف مع إلسي. أيوة. هون بدنا نشوف مع أختي الكبيرة. هات تجربه.
ناكل هلا الروكا سالاد انا عم نحضرها، وبدنا ناكل كمان الكلوب سيستي اللي هي هلا انشهرنا فيها. Now we're talking. اكلت سلاد كتير طيبة، بس now we're talking. بحب الاشياء اللي فينا نقول اسمه شوي now we're talking. البيض، الجبنة، الخضرة، الخبزة اللي بتقرش ماكسيموم. now we're talking. كتير بشهي، بس انه فيه توم شو بعمل؟ سوبر بشهي، طلعوا قديش فلافي وطلعوا مش معقول. هاف بيكت بريد محمص شوي من برا، جوا الجبنه لك دي عانوا طب بناكل، طب شو بعمل؟ ما فيك تتفرج عليها بس. ما عندكم منه بلا توم؟ لا هي بس فيها بصل، ما فيها، هي باربيكيو، ما في صويا، باربيكيو فيها. دام هلا حدث ارزات كامبينج حدث الجبه. هيدي تاني سنه بنفتح. في عنا كامبينج اريا، في عنا برينج يور اون تانت، في عنا نحن تانتس موجودين، وفي عنا وود تانتس العالم فيهم يستاجرون. بريكفاست ولانش ودينر بالويك اندز على طول. عنا ايفنتس فرايداي وساترداي وسانداي. كامبينج بساعة بين 500 وبين 600. بنعطي السبوت، انت يا بتجيب خيمتك من عندك او نحن بنعطيك الخيمة او بتستأجر عنا وود تانتس بتستأجرهم. حمامات ببليك، اكيد في 4 تويلتس ببليك. واخر شيء سبمارين. Good night. See you tomorrow. نومة ساعة بالجبل قد 10 ساعات ببيروت. فتحت الباب، الهوايات غير شكل، البرودات غير شكل. نمنا وعينا الساعة 6. اليوم نهار كتير طويل بكفي بقضاء بشرق. وعدكم تقريبا 11 أو 12 ضيعة من 22. وبلشنا مش بفرن، بس بلشنا بالبيت. كلود تعرفتوا عليه، كلود الفرن. كلود رح نروح لعنده بعد شوي، بس كلود أصر أنا اللي التقى عنده بالبيت. رح نعمل ترويقة كشك، شوية قهوة، هالأجواء اللي كتير حلوة بحدث الجبة قبل ما نقلع النهار. مشوار داي 2 قضاء بشرف ببلش. الكشك هو بيعملوه من البرغل مع لبن ولبنة، بيقطعوه بيرجعوا بيكسروه، بيحطوه تا ينشف منيح، بيطحنوه، بنحط معه قورمة. في ناس بيحبوه بلا قورمة، فينا نحط معه بصل وثوم وبنغليه بالمي، وهو ترويقة طيبة وخصوصا بأيام الشتاء. يعني بالجبل وببيتكم ما في كشك، يعني انتم في شي غلط. بالجبل بلبنان ببيت لبناني اكيد لازم يكون في كشك. كشك شغله كتير مهمه، ما بعرف ليش من زمان بعد شوي هلا الناس بتفكر انه الكشك للخجاريه وكشك للكبار. ابدا، الكشك شي كتير طيب. طعمته لبن، طعمته لبنه، طعمته جبنه، طعمته حموضه شوي، كتير بغذي. طيب بالمعلقه، طيب بالخبزه، طيب على بكره، طيب بالظهر، طيب عشيه، طيب مع انتو توم، طيب مع قوارمه، طيب مع معكرون، طيب مع لحمه. نحن عم نحركهم
ببين اذا تقل ولا لا، كمان حسب الذوق. يعني في ناس بيحبوا الكشك يكون سميك، في ناس بيفضلوا لا يعني شوي هيك يكون رخو، ما يكون كتير سميك. الزعتر زيت زيتون بدنا ناكله ني، فالافضل يكون زيت زيتون مشان يكون كل شيء صحي. عن جد الكشك كيف الناس ما بتاكله. رخصة الفرن عملوها بال50 يا 51. بعدنا على الطريقة القديمة. شو بتعمل؟ ضلوا شي 30 سنة يعملوا خبز، يعملوا منقوش، يعملوا كعك، ويعملوا سمون، يعملوا بريوش. نحكي عن المكانات القديمة، هيدي صار لها أكثر من 50 سنة، قطاعة حديد ما بعرف قديش تقلب. ومش بس هيك، عندهم كمان عجانة قديمة كمان، مثل الجرس كمان بعدها ماشية. اسم الله. حلوة حلوة كتير، سمسميتها مظبوط، زعترتها منيح، عجينتها نافخة مثل ما لازم، طرية مرتاحة، سوبر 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 سبونجي، سوبر سبونجي. واو مثل الهوا، مرتاحة مرتاحة مرتاحة، ما فيها ولا علكة أبدا ولا قرشة أبدا، سوبر سوفت سوبر سبونجي. فرن صعب صار له سنين، صار له أكثر من 70 سنة هون بالضيعة القديمة، منه على الطريق العام، موجود على جوجل مابس، سوبر ماستراي. هيدا هي ناطرينا من الصبح، نافخة مظبوط، شوية سماق شوية زعتر، السمسم برا تحمص مظبوط. رحقوا حالكم، كميات كتير قليلة. هلا مقطوفين طازة كمان. واو طلعوا طازة، شو يعني؟ طلعوا هو كيف طالعين منهم. اها دغري من الحرش. لك وين الخيار بيقرش هيك؟ رجعنا لوين؟ رجعنا عند كلود. هيدي الوقفة بوقفها كل شتوية، كون جاي بالجاكيت، الدنيا قايمة قاعدة برا، في شي نص متر ثلج، وكلود فاتح وناطر انه رح اطلع. شو بنيجي بناكل شي بدفي، شي طيب، بيض مع ورمة. انا عم بعرف عليه مثل كانه هلا التقينا، بس انه تروقنا عنده بالبيت على بكره، اكلنا بيض بالمقلية، هلا بيض مع ورمة. والمنقيش ماشي. 100 كلود. بيض مع قورمة، بيض مع جبنة، لحمة عجين، زعتر، كشك.
الجامبون صار غالي، بنشيله بنرجع على الاساس. شوية لحمة تحت، جبنة على الوجه، رائعة. ما تسموها لحم بعجين، سموها شي تقليدي لبناني. حبيتها كثير. بيخلطهم مزبوط، بيعبي الهواء فيهم، وإذ بيرجع بحط جبنة عليها. العجين بيعملها نص خبزة، بتطلع تتحمص كتير منيح على الأطراف. بيض روعة، منه ناشف، جبنته فيه وزيت الشيء بيقال عن القوارمة. تنقي لقمة فيها قوارمة منيح، بينفخ مزبوط. بدها صحن لبنة معها، بنحطها على القد. توب. سيستي بار اجين. امبارح عملنا سانست، رح نعمل سان رايز. قهوة قبل ما نكفي المشوار، يعني بين منقوشة ومنقوشة، بس بريك شوي. هولي صوف امه، صوف الدبس، وهولي كيك اوف ذا داي اليوم بالتوت معمولين. المنقوش التقليدية والفرن التقليدي ايه، بس مثل ما قلنا السيستيز اجوا على الضيعة وعملوا شي ستير سبيسيال. كانت الضيعة منا معودتها، ان كان الدرينكس عشية، ان كان الاجواء الصبح، ان كانت الترويقة مع الانجليش او امريكان او يوروبيان ابروتش لإلهم. الكيكس الهوم ميد كلهم سوا، وقعدة مع فيو بوجه الارزات غير شكل، وموسيقى كتير حلوة. نايس ستيب للضيعة، ولازم كل الضيعة ترجع تعمل هذا الشيء. تشيرز. هيدي شو يعني الطايفة؟ بتاكل دغري؟ لا؟ تنغلى؟ هي بنطبخها على النار مع بصل وبرغل. اوكي. وترجع بتحط لها حامض وحار حسب الذوق وخلصت. مشهورة كل الصيفية عنا، بتطلع على سقاية تحت الشجر وين ما كان بالجنينات. أنا ورد من حدث الجبة، صاحبة ورد كافيه تروتوار. فيني اقول بكل هيك بعتز وبكل فخر انه بلشنا سوا. كنت بعدك اول سنه اول سنه، محل كان اصغر بكتير، كنا بعدنا مقلعين، كان شتي، كنا قطعتي معنا بش 3 حلقات صاروا، يعني هلا الثالثه بتكون. محل سبيسيال مهضوم لذيذ، بيستقبلكم صيف شتي. صوبيا ساعة اللازم، هيك مطبخ كتير صغير، كل شيء هوم ميد هاند ميد مثل ما شايفين. وتاني ميل من الطريق بالونسوار تبع التيتا وجنينة صغيرة. حبيت. ما بعرف ايش بتذكرني بايام زمان، البيت اللبناني الحجر وعليه عربيشه، والعريشه اللي فوق بطن غدا وبتناموا بعد الغدا. بيض بقوارما كشك وكشك بقوارما، اكيد شويه بندوره من الجنينه. انا ساكنه صيف شتي بهي الضيعه، ما بحب اتركها. فمن خلال شغلي بالسياحه طلعت فكره انه اقدر افتح بزنس هون وضل بضيعتي، ما اترك الضيعه. وقلعنا فتحنا كافيات صغيره، نعمل قهوه على الخفيف، اشياء كيكس وشغلات شغل البيت. وشوي شوي صارت توسع القهوه، صرنا بنعمل ترويقه بلديه مثل ما رح تاكل هلا بعد شوي، شربات، مونه، زهورات، يعني كل هالاشياء اللي بتخص الضيعه. بحب القعده هون، بحب القعده على الطريق، بحب القعده بنص الضيعه، بتلتقوا بكل الناس، يعني عند كلود بتطلعوا بتشوفوا الساحه، هون على الطريق الناس فايته الناس ظاهره. وكثير حلو انه بعد الطريق، بعد العالم عم تاخذ هذا الطريق، حتى لو فتحوا اوتوستراد جديد يلي خفف كثير العجله على الضيعه. ورد من القلب، منقوشة زعتر. واو شو هالقرشة، شو هالقرشة. لبنة بلدية قساوتها بتحكي عنها. اوبس ما تخبروا حدا. بندورة جبلية. اخوات عن جد قد ايه اكل الضيعة طيب، قد ايه نفس الضيعة طيب، قد ايه ضحكة الضيعة طيبة. منعيش بمشاكل اكيد، بس منعيش ببيروت وين المشكلة بتصير 10، وين كل شيء منكبره براسنا ومنكبره بحياتنا. نطلع بضيعة ومنشوف الناس عم تلاقي حلول، منشوف الأراضي عم تنزرع، منشوف المساعدة، منشوف المحبة.
بنشوف انه ما في بنزين، طب نقعد بالبيت ونرجع مظهر بعد يومين. الجو بيتغير بالضيعة ولازم كلنا نرجع على الضيعة. حلم واحد يكون بالضيعة. معقول. راي تعال تروق معي، خلص تعال. اشكر الله. شوية خبرة. طب مش عم بوصل. نفرح منك ان شاء الله. ميرسي ولاده. اسمه الكافيه ورد، وورداتها طيبين كتير. يلا وقفة واحدة بعد بنكون عملنا كل الأفران وكل المناقيش بحدث الجبة، ومن بعدها شو؟ رايحين على بقى كفرة. يلا منوش الصاج هلا. شهر درجة حاسسهم كوادربل برجر، تشيز برجر، بس ما بتاكل كله مع بعضهم. عم تخيلوا اسمعوا القرشة، اسمعوا الكريسبنس تبع العجينة قبل ما اكلها، بخبركم واسمعوا القرشة تبع الخيارة، وبعدين بتجت البندورية السوبر مسقعة هلا دقتها جوا. او ماي جاد. ولا اروع من هيك، ولا اروع من هيك. واو. الخيارة البندورية الزعترات الاسيديتي الحدية طبعا فيها نفس بشكل amazing. ما بدها سكين، ما بدها شي رشة ملح صغيرة. لك وين بالعالم تاكلوا هيك شي؟ طلعوا دمعته، طلعوا على الازازة شو عم يعمل على الكيس. واو خفيف، ريحته روعة. مش معقول شو هالاحساس وقت الواحد بيشرب عرق وبيحس درينك لبنان، شراب لبنان. بتذكر الجدود هيك، بتحسوا بسكروا عيونكم ترجعوا 100 سنة لورا، كيف بيقعدوا بالجبال، الزجل، القعدة، كيسك الاخبار الحلوة. مش معقول. وخيار بالاخر. ما حدا شايف. لا كثير قوي. صار دعونا ناكل. كفي انا بدي اكل كمان.